تفضل تفضل تفضل. وانا جو سوي لو بير دو كريم بالمكي اللي كتلوه في كاناستيل هذه 2 جور. كتلوه مسكين كان قاعد معايا في هذا الحوش، خرج مع صحابه عند الباب تالمو مربي. قلت له ولدي يديروا لا ديسونسياسيون. كانوا هما 2 صحابه وخروا بعضهم بعض قاعدين مجمعين برا هنايا يتحاكوا. واحد 10 مينوت ابري راحوا ايزون بري ان ساندويتش هنا عند واحد يبيع لي ساندويتش. ولدي ضرب ساندويتش مول هذاك الحانوت تالمو عجبه لو جون صوره وراه راسلنا تصويره وكاتب في فيسبوك كاتب ce jeune homme ne savait pas que une demi-heure après il va être lâchement assassiné. الولد راح مسكين راح للكاناستيل يتمشى في لا سيتي ميليتير، يتمشى اون توت كيتود مع صحابه. بغا يهضر في التليفون صحابو هكا مع ديكالا il avait quelque chose de privé يهضر مع صحابه وخرج شويه لز عليهم. جاو وحدين بزوج بلا موطو هاودين ا توت فيتاس حبسوا عنده ضربوه ديريكت في القلب ديريكت. هو البورطاب تالمو بالحراره ما طلقاش ضربوه غير خطره ميدسان جاته فاطر في القلب. هو من هكا قاعد قاعد الاخرين توغوا هما هربوا. زاد 100 متر ولا طاح عند واحد الدار وهذيك الدار مرا ميدسان اللي ميدسان خرجت على يسي دو لو ريانيمي. عيط طوت فيه وصحابه يتوغوا اللي كانوا معاه يبكوا. والغاشي جاو قال لهم تيرمو يلي بولي قال لهم اعطيني نشرب شويه ماء. ولو ديرني مو اللي قاله ولدي مسكين قال لهم ما تخلعوش لي بارون تاعي ما تخلعوهمش ما تخلعوش لي بارون تاعي ما تخلعوهمش. قالوا ما تخلعوش لي بارون تاعي. هذه هي وانا الميساج اللي باين نوصي نقولها لكم. يليق la peine de mort doit être rétablie pour des gens qui n'ont pas de place dans notre société. هذه حنايا هاد لا سوسيتي ما فيهاش غير لي فوايو، فيها لي جون دو بون فامي، فيها مساكن دي جان قاريين، فيها والدين عاقلين. مي هادو لي جون كي سون سون ايتا دام كي تو بور ان بورتابل ان مينابل بورتابل هادو ما عندهمش بلاصتهم في الجزائر الجديده. هذه رانا نقولوا جزائر جديده ونطلب من السيد الرئيس باش القصص يطبقوها. لا بين دو مور جو فودري كو مون فيس سوا ان اكزومبل به تنطلق هذه الحمله وبه تنطلق الجزائر الجديده اللي يدير يخلص. الخدامى يرفدوهم كي يبغوا، السيوفه يرفدوهم كي يبغوا. وعلاش هذا الشيء؟ لا سيكوريتي توتال. حنا اون فودري فيفر اون توت كيتود، نخرجوا مع ولادنا، نخرجوا مع العائلات، تخرج مع وليداتهم، يخرجوا يتمشوا في لي جاردان، يتمشوا في السونتر فيل، يتمشوا على برا، يروحوا للغابه، يروح. il faudrait que هاد لي كريم ne doivent pas rester impunis. هذا سي ان كريم كرابولو، ان كريم كرابولو يليق له لا كونداناسيون ا مور. القصاص. وش نقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ولدي الله يرحمه سي لو دوزيام انفون كو جي بيردو. الاول مات متربي نورمال بصح هذا nous a déchiré. La façon dont il est mort, attaqué de derrière en plein cœur. يليق لا بين دو مور. هذا ما نجموش نقولوا حنا حاجه اخرى. لا بين دو مور il a été sauvagement tué. علاه؟ بوركوا انوسون. شوف والله ما يتوجيش. هذه ما يقلعهاش الورقه ما يقلعهاش. مسكين عاقل. صحابه كاع راهم يبكوا، الجوارين يبكوا. اون روشي دي زابيل دو فرونس دي والله لا من استراليا عيطونا دي جون كون كوني با من لي زيتازوني عيطونا باسكو شافوا فيسبوك قال لك هذا الود فيه وجاي يبان باللي عاقل. ولو كريم طوديو كرابيولو. راني نقول كرابيولو والله العلي العظيم ما نقعدوا ما نسكتوا على هذا الكريم باسكو اون فو سوفي دوطخ في، اون فو سوفي دوطخ فامي، اون فو با انديي دوطخ فامي. يليق ان نبدلوا القوانين باش الجزائر تعيش تدخل في عهد جديد ان شاء الله ويكون عندنا الاطمئنان ولا سيكوريتي. والسلام.